زعلان ولا لسه؟ ولا مبسوط؟ خلاص تمام؟ مبسوط. مين زعلك برا؟ قول لي بس. التوتر. شلت التوتر وتر لك خلاص؟ الأعصاب. حطيته؟ طلعته؟ وماما ما شاء الله معاك ودعمتك وكل شيء تمام؟ لا انت باين عليك انك هادي. 5 4 3 2 1. تفضل. اهلا اهلا، شو اسمك؟ محمد، محمد جيوسي. يا اهلا فيك، من وين جاي؟ من فلسطين. هلا. شو بدك تقدم لنا اليوم؟ بقدر احسب زي ال calculator. مثل ال calculator يعني مثل الآلة الحاسبة بتقدر تحسب؟ لا لا لا، هيدي بدها علي. انت شاطر بالحسابات، رجل اعمال. تحسب كثير منيح. قد ايه عمرك اول شيء؟ 8. ومن ايمتى انت بتحس حالك انك انت كثير شاطر بالحسابات؟ من 3 سنين. طب حدا يعطينا آلة حاسبة إذا ممكن، أنا بدي أنا أحسب لشوف أستاذ علي إذا بيغلط مش أنت. okay؟ أنا حأسألك. أنت بدك تسأل وين؟ آلة حاسبة إذا ممكن. معي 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 معي. يا سلام. من جد. أنا ماشي بكل حاجتي، بمشي بالآلة الحاسبة ومفكاتي وحياتك سيارة إذا بتريد. لا مش للدرجات. طيب حبيبي تفضل قدم. 6 plus 5 minus 4 plus 3 plus 4 plus 4 minus 2 plus 7 plus 8 plus 3 minus 9 plus 5 plus 1 minus 3 plus 9 minus 7 plus 5 plus 1 plus 8 minus 6 plus 4 plus 10 plus 5 plus 2. لا جلوش بعد 3 4 59. نعم. صح. برافو برافو، الله يخرب بيتك يا علي كيف طولت للصبح.